هواية مرضى يجوني، ها والله قلبي يوجعني. يابا شلون يوجعك؟ دكتور منا يوجع. هو مجرد يأشر بصبعه على صدره، هذا مو مرض قلب. اي مريض من افحصه واضغط على المكان اللي يقول لي يوجعني وزاد الوجع، هذا ايضا لا يعني اصابته بالقلب، لان مرض القلب والام القلب دائما داخلية، ما ممكن ان تزيد بالضغط. فكل مريض لازم يعرف عندنا شنو اسباب الام الصدر. هواي اسباب، اكثر الاسباب هو تشنج العضلات، التهاب مفاصل عظم القص دائما يصير عندهم، التهاب غشاء الجنب، غازات مرات تضرب على الصدر، استرجاع المريء. بس استرجاع المريء مرات يسبب لنا الام تشبه القلب، لكن تختلف عن القلب شنو؟ انه الالم ما يصير بالجهد ولا بالحركة، من ياكل المريض اي اكل يصير عنده الالم، وهذا سببه استرجاع المريء او تقلص المريء. فلذلك مو كل الم بالصدر والله انا عندي قلب. راجع الطبيب يفحصك بشكل صحيح بشكل مضبوط حتى يعرف شنو سبب الالم.